السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم حسن التميمي، ورجعنا لكم بفيديو جديد. فهواي يقولون نزل على fast، نزل على fast، فهي خربانة اللعبة fast، فننزل احنا وندري بيهم كلهم هكر. نشوف لنا server هسه عصابة نجي خلنا ندخل وياهم. هاي يسوون سيرفرات باسم عصابتنا، والعصابة مالتنا معتزلة حاليا ما تلعب، يعني بس انا العبها قليل. فلعيونكم ننزل على اللعبة وشد ما تردون. فهواي يعني نزل على اللعبة، يقولون نزل، فننزل لكم ليش لا. فأول مدرعين كشفناهم حاليا هذوليك، وقع واحد على علم الورا، الوقع الورا، يعني ما اقدر احكي والعب. شباب يعني يمكن هكر هذول، فما ادري، هم اكثريتهم هكر لان ما يموت. هكرية يعني مثل ما قلت لكم. فهواي يقولوا لي من تجيب العتاد الهكر، يعني مثلا نلقاه هنا بالقاع قابل نباوع عليه شيء اكيد نشيله وناخذه اذا هكر. هاي فمدرع هذا اعتقد وقع شباب، وقعت الاول، الثاني ما يوقع، ما يوقع. فهذا هو الهكر الاصيل يعني. فهذا ال server يعني باسم العصابة مسويها مالتنا OMG، فهواي يسوون باسمنا بس مو احنا نسميهم. فيعني اذا لقيتوا بيهم هكر مو احنا هذول، يعني صح نلبس هذه الزي بس يعني مو احنا. وهذا ما يوقع شباب، وقعت انا بس واحد حاليا، فالثاني ولا يوقع، فما اعرف ليش. فنمشي هنا ونروح هناك ونشوف شكو ماكو. ترى مو قصة احتراف، بس انا داخل كت المدرعين لو هاي بس game، يعني سويت لكم gameplay. فوين هذا وقع لو اختار له هذا؟ ماكو حاليا، ماكو واحد، ماكو اي واحد حاليا، ماكو. هذاك واحد. قاعد يراوقني اكيد هذا، يعني همين. نروح لهم ليش لا، نروح لهم ونفتر لهم. ما يموت مصلخ باوار مع علي هكر، ما يموت. الوراء وقع الوراء، بس هذا ما يموت. هاي مصلخ ومهكرها، تف عليكي والله، واللعب الوسخ مالتكم. فراح اغير server يعني، لان هكر هذا server ما يفيد. الوقت فبين ما يتغير ال server مالتنا. فهكرية يعني مثل ما قاعد تشوفون، تخلي game اريد ما بي مهكرين اللعبة هكرية. والبارحة يعني مسوين server بالسمي، يعني مشتركين حسن التميمي، دخلت بيه مو انا مسوي، الناس مسوي، فدخلت بيه ولقيت هكرية. فاي server باسمي تشوفوه مو اني، وما اسوي server باسمي اني، فيشوفونا غير server. محمد خلنا ندخل بهذا. فأي server شباب باسمي ما مسؤول عليه، يعني إذا كاتبين مشتركين حسن التميمي مو تروح تدخل لقيت لك واحد هكر ترمى عليه وما يموت تذبح عليه انت قتلتني. فمو انا ما اسوي سيرفرات باسمي، فعلى مود يكون عندكم علم. نجهز روحنا بسرعة. حاليا جاهزين احنا تقريبا. اكو واحد ما يموت، اعتقد مرتين رميت عليه ما وقع. شو تقولون ذب علي انتحاري؟ شيت علي؟ سام تسوي بث مباشر قابلة شيت علي وتحشاش. يا مال حشيش تعال، وينك تعال. فوق فوق الكلب ابن الكلب والله. ما يموت، خرب القلبة. شباب راح اواجهه بعد، راح اواجهه هذا. وقع. اعذرني يعني خاف من مشتركين انت، ما ادري بيك هكر يعني خذينا الاذن مالته، فاعذرني انت عبالي هكر عني، لو ادري بيه مو هكر ما اكتله، بس يعني هو جاي علي يعني اعذرني. زين هسه شلون يعذرني وانا قاعد اكتل بيه؟ فلا شاقة وياك، اذا شفت الفيديو واذا عرفتني تعال شو تريد بخدمتك. انا نساعد هذا المصدق، كون مو هكر وتقلب علينا بعدين، صح لو لا؟ تعال عمي تعال، تعال جوا اساعدك، تعال تعال جوا، تعال تعال، امشي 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 جوا، تعال تعال عمي تعال هنا تعال، ولك ادخل ادخل، لا يقتلوك ادخل، راح انقتل بسببك. هسه عمي غير نساعدك انت، تعال غير يصير خرب يومك. هاي يمكن داخل على جزء وبقيته معلق اعتقد انا، واختفى وما قاعد يتحرك، خاف واكتله. فلا تخاف ما راح اكتلك، اخليك معلق. لا والله جي تعال تعال تعال، شو تريد؟ شو اشملك؟ ما عندي للاسف، عبالي عندي درع زايد بس حذاء. والله شو اسمك انت؟ بدون اسم. اكتله؟ لا عوف احسن. هاي وينها وينها؟ وقعت. شو وقعها؟ خل نصعد فوق لين ماكو بعد مدرعين، ماكو، او نغير server. قد لنا 4 دقائق وانهي الفيديو. نغير server ليش لا؟ نخرج. لا عاد يقول لك كتل مصاليخ، وهاي شفتك ذاك اليوم واحد معلق لي يقول شفتك كتل مصاليخ، ولان انا نشرت اسمي وانا ما كتل مصاليخ، يعني ايه هاي الشي تبين. فما اي مصلق من اول ما بديت اللعبه اللي هسه ما كاتل، ما اكذب عليكم كاتل يعني، بس هذول يجيني مثل واقف قاعد اخذ شي جاني بوكس هيك هيك يعني، بس هذول. فمن هذا يتحرش فيه ارجع كتلة، فنغير مكاننا ونخرج من ال server هم يعني. هذا المكان ها جيت ترى اريد اغادر، الوقت يحسب لنا، دير بالك عليه مو تقتلنا مصلخ. فبقى لنا 4 دقائق، 4 دقائق وننهي الفيديو بعد. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. انا 4 دقائق. اول على كندا شوف لنا server يكون بيه مدرعين يعني. هذا شو اسمه سلب هكر ما يفيد. عصابة جي دخلنا لهم عصابة، خلينا ندخل بهاي العصابة، ندخل ونشوفهم هم اكيد هم هكر يعني. فالمهم خلينا ندخل، دخلنا احنا بعد. اللعبة صار اسبوع وما مساحة يعني، واعتقد اللعبة ما راح تنمسح وان شاء الله يعدلون عليها. هذا كتلة، انا كتلة لان بيده درع. اشتعلت بيتك يا كلب يا هكر. هكر شباب، هكر، هكر جبان. يا عمي لا تقتلني، روح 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 عمي، افلت، ارد افلت من امك، لا تقتلني. حلو حلو. يعني كاب تجاوزت عليك، فهكر انت يعني تحرق القلب واحد. اوب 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 اوب، اوب. خلنا نخرج، خلنا نغادر بسرعة بسرعة بسرعة. انا اريد انهي الفيديو واشمر دروعتي يعني للمصاليق ويجينا هكر، يعني هاي ترى واقفة، عيب عليكم. الى متى يعني، الى متى تبقون هيك وتكتلون مصاليخ وما اعرف شنو؟ استوعبوا يابي، الى متى يعني؟ يعني حتى اللعب خربتوه انتم، ماكو لعبة ما نزلوها وخربتوها. بس العتب مو عليكم، على صانع البرنامج مال هكر، العتب علي هو. غير server هنا بعد شو تسوي؟ اريد server كون مصاليخ، هاي شمرنهم دروعتي. وهذا هو اصدقاء، خلينا نشوف الاصدقاء، والله خوش اصدقاء لو غدارين. خلينا نشوف الاصدقاء ودخلنا وياهم بعد هنا. اول ما ينزل قليل lag وبعدين يروح. اصدقاء صاير عالقة هنا، server بس لا قديم، بي lag بي lag وملقلق. عمو ما انتم اصدقاء بكم دروعتو، وهذا هو انهي الفيديو بعد بي lag، والله بي lag، lag قوي ومدرعين هم بي. فاريد انهي الفيديو اني. اسمعوا هاي قاعد يحكي. تعالوا صفوا على الجدار هذا، نعرف اساميكم عشان نعرف اساميكم علشان سعودي. تحياتي للسعوديين جميعا وجميع البلدان العربية. شوفوا لنا server غير، والله هذا بيراميدز. هذا كاتب تعالوا تسووني هكر، استغفر الله منكم. خلينا ندخل بهذا ال server. فهذا هو يعني راح يدق الوقت مالته، يعني من وقته، يعني من مو مثل هذاك البرنامج مالتي دق، فما راح انهي الفيديو هذا، ما راح انهي الفيديو. هذا هكر شباب من قمصلته. اختفى امون، اختفى في الفيديو، يعني هواي، يعني كم دقيقة صار ما اعرف بعد، يعني 10 دقائق دقت بالموبايل الثاني مالتي وانا موقته. فاريد انهي الفيديو اليوم، اشمر دروعتي، يعني لازم اشمرهن، اريد القاهم مصلخين ماكو. سويت قبل غاز، تعال تعال انت اصابة ماكو ماكو. خلينا نرجع بعصابة وامجي احسن لنا، لين ما بيها لاك، لين ما بيها لاك. فهاي اخر مرة، حتى لو ما القى مصالح اشمرهن بعد انا. اول واحد شوفني راح اشمر دروعتي وانهي الفيديو واقول لكم مع السلامة. على كيفك وياي شمر الدرع عمي، قاعد اشمر دروعتي. تقتلني اقتلني، ما اريد، هاك خذن خذن، ما اريدهن كلهن، ما اريدهن، خذوهن. هاي الهكر ماخذه من العالم عم، خذوهن كلهن خذوهن. واقول لكم مع السلامة، بس السلاح بقى عندي ومع السلامة. هاي شمارتني قدامكم فما احتاج هناني. فلينا وصلنا لنهاية الفيديو، واشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك. فالحلقة يعني صارت هواي اكثر يمكن من 20 دقيقة. حلو انا بس يخرب عقلك، ده انت مسخره. فلا تنسى الاشتراك بالقناة زائد like فللاستمرار، وننزل لكم على اللعبة يعني حتى لو هكر، لان هواي مشتركين يردون انزل عليها. فاشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك، زائد like، واذا شفت هواي على الفيديو الجاي انزل لكم يعني فيديوهات بعد اكثر واكثر. كان معكم حسن التميمي، تحية.